السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جبت حله حطيتها على النار، حطيت فيها كوبايتين ونص ميه من كوبايه الشرب الكبيره، حطيت عليهم 4 معالق نشا كبار. نقلبهم لغايه ما يبقوا عاملين زي اللون الشفاف خالص. خلاص 4 معالق. يلا بينا الاول نسمي بالله ونصلي على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام ونكمل وصفتنا. اهو تبقى لونها عامل زي الازاز كده، شفاف خالص وتتقل قوي. خلاص كده يبقى هي ايه؟ استوت. تبقلل يعني وبعدين تتقل. خلاص اهو زي ما احنا شايفين. نحطها بقى على جنب تبرد خالص ونكمل اللي هنعمله فيها. يلا نشيلها من على النار ونروح نعمل وصفتنا التانية. يلا جبت طبق حطيت فيه بطاطس، غسلتها طبعا وقشرتها وقطعتها. قطعتها تخين. حطيت عليها معلقتين ملح، معلقة خل، معلقة كبيرة توابل بطاطس حلوة جدا، بتديها طعم حلو قوي. انا عاملاها تخينة اهو زي ما انت شايفة. نسيبها حوالي ساعة كده ونبتدي نقليها. خلاص سيبناها طبعا ساعة. نروح على النار، حطيت الطاسة وحطيت فيها زيت تسخن. الزيت يسخن كويس وننزل عليه بالبطاطس. خلاص لازم الزيت يسخن كويس وما نقلبش البطاطس، نسيبها لغاية ما تدي لون من تحت ونبتدي نقلب. الخطوة دي مش هتخليكي تطلعي البطاطس وتحطيها تاني عشان تنشف، لا هي كفيلة ان هي تنشفها لك. ما تقلبيش لغاية ما تلاقي اهو من تحت اتحمرت. نقلب بقى، نقلبها براحتنا زي ما احنا شايفين اهو. انا مش عاوزاها طبعا ناشفة قوي، هي كده ناشفة على فكرة ومقرمشة، بس انا مش عاوزة انشفها اكتر من كده. انا هعملها حاجة دلوقتي سندوتشات فمش محتاجة انشفها. خلاص هطلعها من على النار، هحط الكمية بتاعتي الباقية. خلاص ما تزوديش البطاطس في الطاسة عشان تتحمر معاكي بسهولة. عملت شوية وسبت الباقي كده على النار. نعمل الخطوة التانية بتاعتنا. جبت كوباية، عارفة كوباية القهوة؟
كمان كيسين كاتشب كده بدلعهم بقى للمدارس في الايام الامتحانات دي. ندعي لولادنا كده ربنا يصلح حالهم وييسر لهم امورهم. اهو السندوتش زي الفل. نحط الطاسه على النار ونسخنها كويس وننزل عليها بالسندوتش لازم عشان نعمله صدمه ويمسك في بعضه ما يتفكش. خلاص الخطوه دي مهمه على فكره. يعني عندك فراخ بقى، عايزه تحطي حته فراخ، عايزه لحمه مفرومه براحتك، بس هما الولاد على طول عايزين سندوتش بطاطس السوري. طب لا هو في لحمه ولا هو في فراخ نجيب سندوتش، ولا هجيب 3-4 على الاقل في اليوم ب150 جنيه عشان ايه يعني؟ مفيهوش اي نوع من انواع البروتين. لا نعملها احنا بقى في البيت ونوفر كتير جدا والله بجد. زي ما انت شايفه لا سندوتشات حلوه طعمها حلو الولاد بيحبوها، ونعملها في بيتنا اوفر لنا بكتير يعني بصراحه. خلاص احنا التوميه اقولها لكم تاني عشان بس معلش لو كنت اتكلمت بسرعه. جبت كوبايه القهوه اللي احنا بنعمل بيها قهوه، حطيت فيها كوبايه ميه وكوبايه زيت، كوبايه ميه مليناها ميه ومليناها زيت، ليمونه كبيره، معلقتين خل، 4-5 فصوص توم ضربناهم او فرمناهم، مع ربع معلقه ملح، ربع معلقه ملح، معلقتين مايونيز لو ما عندكيش مش لازم. ضربنا دول وحدهم في الخلاط وبعد كده نزلت عليهم بالنشا اللي احنا عاملينه بالميه. نشوف الكثافه بتاعته والسمك، لقيناه بالشكل ده خلاص كده هو اتعمل. وهتاكلي احلى توميه واحلى سندوتش بطاطس سوري واحلى شويه بطاطس تغمزيها كده بالتوميه. لا بجد حلوه واكله حلوه وان شاء الله